باكر عيد ونعيد ناكل مرقة سعيد، سعيد قرابتنا نذبح له سعيد. ابو خسرت ويانا الفروع. وشخ خرعتني ولك، ايش بيك انت؟ عباس اريد زين، اريد زين عباس، اريد زين قفشه، اريد زين. ولك انا مو حالي حالك يعني، انسان مش كثر ما مزين، انا وياك، انا اخوك ترى انا. انت ماكو شعر، ماكو شعر، انا اريد زين. ليش تعايرني ليش؟ عليك هاك، اخذ اخذ اخذ، يلا زين هسه. هاي شنو؟ وين؟ هاي وقع المفتاح مال المخزن مالته. وين؟ شنو انت صدقت كفشتك هاي عادي؟ اقول هسه اكو حلاق وما رحنا له، ولك افتريت السماوه كلها. اكو خير، اكو اكو اكو، بس اذا ما تطلع، ما تطلع فيسبوك وما ادري ما شنو وين. وبعدين تعال، شنو هاي الحركة مالتك الجديدة؟ ها فوق حلقة شنو هاي؟ اريدك تتاثر بيه. شنو؟ تاثر. اتاثر بيك؟ إيه. ليش طس انت؟ مو تاثر، هسه اريد اروح زين داخل لك. وياك امشي، وياك امشي. يلا. عندك حدا؟ يلا قوم. اكو حدا؟ اكو. يلا امشي، انا ما امشي صدق كذب، امشي. يلا. يلا امشي. يلا قوم، يلا قدام قدام قدام. حياة الحلال تشوفهم كذا فرغ. ولكم مخبط، شوفه يسووني زين عندك. ولا هاي فرغ كذا فرغ. امشي، طب يلا هسه. يلا طب يلا طب طب. السلام عليكم، فارغ عمي؟ فرغ؟ لا فرغ؟ تبين. ما فارغ ها؟ فرغ؟ فرغ؟ واحد سيجي. شلون يمتى نمشي؟ اخو واحد سيجي يمتى؟ قبل. من هنا. ويا اخو. ويا؟ اخوي. طع قبل. هذا فارغ، افرغ من السريع. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شلونك خالد؟ يا اهلا وسهلا. السلام عليكم، السلام عليكم. اهلا ومرحبا. شلونك؟ شلونكم عندي؟ ألف زين. تعال لا. لا، مصلح مال المولدات. عندي لك عطلان. حرمص موت مقلد عليك. اي. كافي. ايش رايك؟ أنا زين. اي ما فرق. احس شوي. تعذرني ما فرق، وقت ما عندي والعالم كلها حاجزه على التليفون. هي شركة اسياسية. هاي بعد هذا الموضوع. عمي بس زين، هذا اخوي بس زين، شوف كبشة، شوف مفاتيح. زين. عادنا ما لا. حتى لو صارت النية زينة راح يصرفون لي مكاين ومقاصة ما زينة وما فرق. هسه زين تعبان. تعبان وما له خلص. آه. والحمد لله والشكر، نعمة وخير وفلوس. يعني طلعت العيدية. بس وقعوا عيونكم. ايش قد بروح؟ ما لك شغل. كافي. هسه زين. ما فرق. حبه. تعذرنا، هذا اخوك. ايش من يا زمان اخوان، شنو؟ الله يساعدك على هاي الكبشه هاي. بس انا هسه تلعب بيها وتزوجني زيني. لا لا، ما اقدر، تعذرني ما فرق. هاي فاخين. وقت ما هاي عندي. شو وقت العيد كلها غير؟ عجوزات. ما حد يزينب عجوزات. فوق هذا كله هسه انا مسوي وضع الطيران وما خلص الناس، لا افتح الموبايل شلون؟ دور هاي النماذج، روح بابا روح. لان ما ادري. ما اريد اقول لك، بس اسمع اسمع هاي الكلمة اللي راح اقول لك اياها، اسمع. يا هلا يا هلا، دخيلك قلبي لا تشلعه، يا عمي زين بسرعة، راضي حتى لو قرعه، يا هلا حتى لو قرعه. يا هلا. انا لازم سرى من الليل، تعبت وما بقيت الحيل، ومن عندك اصيح الويل. يا حلا يا حلا. تسريح انا ما اريد، لا تسوي جنوب جديد، بس اللحية والتحديد، يا معود اجان العيد، يا معود اجان العيد. يا حلا. بس اسمع هاي الحكاية اللي قدر فيها، وكل حلاق للزمان يلين. الله وياك في مال الله. يا هلا، دخيلك قلبي لا تشلعه.